هي ال 100 جنيه دي ممكن تفطرنا ايه في هايبر؟ فكل واحد فينا معاه 100 جنيه. احنا دلوقتي في هايبر اللي في شيخ زايد، هتاكل تشرب تحلي كل حاجه في رمضان. هل هنقدر نعمل الكلام ده في هايبر ولا لا؟ فيلا بينا. وعلشان تستفادوا استفاده كامله في الفيديو ده، هايبر هنا مقسم لجزئين. ففي محلات بره زي ما انتم شايفين كده، وفي برضه مطبخ جوه، فدلوقتي كده هيتقسم، واحد يبقى بره وواحد يبقى جوه. اكتبوا لنا بقى تحت في كومنت مين بقى اللي كسب، اللي بره اللي اختار الشاك ولا اللي جوه اللي اختار هايبر ران او السوبر ماركت بتاع هايبر. هو اختار اللي جوه، فانا غصب عني اخترت اللي بره. هل فعلا بعرف اوفقها ب 100 جنيه ان انا اكل واشرب واحلي واعمل كل حاجه ولا لا؟ فاحنا دلوقتي كده قدامنا المطاعم اهو، فهنخش بقى ايه ونتعامل. هو اصلا هايبر ران اصلا جوه في زي سوبر ماركت كبير جدا جدا اللي ما جاش هنا قبل كده، وفي جوه برده مطبخ برده، في اللي هو فود فراخ كفته، في كل حاجه حرفيا انت ممكن تتخيلها. فهنحاول بقى نوفق ال 100 جنيه جوه ان احنا ناكل ونشرب ونحلي بال 100 جنيه في سوبر ماركت هايبر 1. طيب انا شايف هنا في وجبات حلوه قوي عامله 60 جنيه بس، فراخ محشيه بالدجاج والجبنه الشيدر والفضه مع وجبه الرز بسمتي وبطاطس مخلص، كل ده عامل 60 جنيه. فانا شايف ان دي هتكون حاجه حلوه ان احنا نبدا بيها، تبقى معانا 40 جنيه. لقيت هنا حوار جامد قوي قوي ان هو المفروض هايبر عامل كده كيس كده اسمه كيس الافطار او كيس الفطار حاجه زي كده، بيبقى فيه ميه وعصير وبلح وسعره 9 جنيه او سعره 10 جنيه بالظبط. فدي اول حاجه ابدا بيها ان انا اشتريها. ماشي كده يعتبر جبنا الوجبه بتاعتنا عامله 60 جنيه، كده بقى معانا لسه 40 جنيه. فانا مش عارف صراحه ممكن بال 40 جنيه ممكن نحلي، ممكن نعمل بيهم ايه. وانا معدي شايف محل بيبيع كنافه نابلسيه، فممكن نخش كده نقول له عايزين كنافه نابلسيه ونشوف عامله كام. والله لو تمام ممكن يجيب كنافه نابلسيه. وانا بقلب كده لقيت كده الصوبيا، فقلت اجيبها برده قبل ما اجيب الاكل بتاعي. هجيب الصوبيا الصغيره عامله 13 جنيه. وبعد كده نشوف بقى حوار الاكل كده ماشي ازاي. احنا كده معانا كده الميه بتاعتنا والعصير والبلح ومعانا الصوبيا كام بتاعتنا، يبقى كده فاضل لنا بس كده الاكل، يبقى احنا كده خلصنا اليوم بتاعنا خلاص. كده هو جبنا الكنافه بتاعتنا من محل اسمه دهب كده. بصراحه الراجل روق علينا كده ورش العسل كده، عمل شويه حركات كده. جبنا 60 والكنافه 25 كده، يبقى احنا صرفنا 85 جنيه. بقى معانا كمان لسه 15 جنيه. فممكن دلوقتي كده نجيب الميه بتاعتنا بقى، يبقى احنا كده يبقى معانا كمان 10 جنيه. نظام الاكل هناك ان انت بتاخد رقم، بتقطع رقم كده بتستنى دورك، وبعد كده بيبقى قدامك كل حاجه حرفيا انت عايزها، من خضار من رز من فاهيتا من كل حاجه حرفيا. بتشوف الكميه اللي انت عايزها، يعني انت ممكن تقول له مثلا عايز مثلا معلقه رز، عايز واحده بس كفته، واحده فاهيتا كده. بعد ما بتاخد واحده المفروض بتحطها بقى كده على الميزان، بعد كده المفروض بيوزنها وبيحسب لك بقى الميزان قال لك كام بالظبط. هنحاول نعملها كده تشكيله كده مثلا لا تتخطى ال 80 جنيه ونشوف اليوم بتاعنا هيمشي ازاي. كنا معديين كده فلقينا الشباب الجنب دي عملت سكيت هنا جامد. ال 80 جنيه اللي معانا ما كفتش غير المفروض حتتين بانيه ورز اصفر. فدلوقتي بقى المفروض انا كده خدت الاكل بتاعي وانا كده خلاص كده ال 100 جنيه بتاعتي، وهطلع كده بقى الدور اللي فوق في قعدات كده ممكن كده تاكل كده فيها، بيبقى جنبك كده كمان فيو جامد جدا جدا. فاحنا كده يعتبر هو جبنا الميه، بما ان محكوم علينا احنا نصور بره بس، فالتعاملات كلها كانت بره، فجبت الميه ب 5 جنيه. فاحنا كده يعتبر الاكل ب 60 والكنافه 25 والميه ب5، يبقى احنا كده ضامن 90 جنيه. فاحنا كده كمان بقى معانا 10 جنيه. انا شايف ان هي كده اتعشت جدا لحد كده. كده المفروض كده انا كده طلعت فوق، قاعد دلوقتي مستني سويلم، حاجز له مكان وجنبينا فيو جامد جدا جدا. طيب وانا كده يعتبر خلصت دنيتي كلها، وكلمت كريم قال لي ان هو قاعد فوق كده في فيو جامد جدا. نطلع بقى نشوف المكان اللي هو حاجزه ده نظامه ايه، وبعد كده بقى نقعد ناكل، وبعد كده نشوف بقى نعمل ايه ب 10 جنيه. طيب طلعت اهو الفيو قاعد اهو. صراحه الفيو جامد جدا، يعني المنظر جامد جدا. بس عشان تيجي تحضر حاجه زي كده وتقعد كده في مكان زي ده لازم تكون قبلها بساعتين. دلوقتي الساعه 6 يعتبر وتلت اهي، والمغرب جدا الساعه 6 و22 دقيقه. ودي كده الوجبه بتاعتي مع العصير، وجبه الكوردون بلو والكنافه النابلسيه والميه. هو عنده العصير والوجبه بتاعته والصوبيا والميه والبلح. طيب كده كلنا وظبطنا الدنيا كلها، فما بقاش معانا غير 10 جنيه. ممكن كده نعدي على ابو عوف نجيب لنا واحده منه قهوه فرنساوي زياده ونشوف عامله كام. لو تمام 10 جنيه يبقى كده تمام جدا، يبقى احنا كده قفلنا ال 100 جنيه. طيب جبنا لنا فرنساوي عامله 10 جنيه، فكده يعتبر احنا قفلنا ال 100 جنيه. هو صعب عليا فجبت له واحده فرنساوي. عليك خليتك تجيب لي واحده. طيب بصراحه الراجل بتاع الكنافه كان اللي عندي 5 جنيه، فرجعت كده تاني عشان اديها له. اضطر ان هو يديني حته الكنافه، قال لي الكنافه لما بتسيب تاكل سخنه، فجاب لي حته كده وسخنها لي. بصراحه بقت بتشد جامد جدا جدا جدا. ودي برده بصراحه اداني حته قشطوطه، فشكرا جدا. بس فتمام جدا، يبقى احنا كده خلاص ال 100 جنيه. اكتبوا لنا بقى تحت في الكومنت مين فينا صرف ال 100 جنيه قيمه مقابل سعر. طبعا سيبوك انت تحط كده تحت في الكومنتات، خشوا على فولو كده. وبس كده اللي عجبك الفيديو تعمل لايك فولو بيتش. سلام.